محمد، في سؤال محيرني وما عم بعرف جوابه يا زلمة. شو هو؟ هات لنشوف. إذا حطيت جكة السماعات فيش الكهرباء شو بسمع يا ترى؟ شو بتسمع؟ أنا رح أقول لك شو بتسمع. بتسمع من ربك، ما دينك، هيك بتسمع. لكن هاي شغلة بتنعمل هاي، الله لا يوفقك. يعني على علمك ليش أنا بدي أسمع هيك؟ ليش بدك تسمع هيك؟ ما لأنه بتكون صرت مثل الفحمة، ما عم بتكون عايش منوب. أيوه عرفت عليك، ماشي هلا فهمت. ايوه عن جد انك ذكي. محمد احنا بدك نكتة، شوف لي اياها حلوة. نكتة؟ ايه هات لنشوف، سمعنا. قول بير سلم عليك المدير. هاي نكتة هاي؟ لك وجعت لي راسي. انا رح اقول لك نكتة، ليش الدبانة بتطير بجناح واحد بالمغرب؟ ايه والله ما بعرف ليش يعني بتطير بجناح واحد. لانه بتكون كامشة الجلابية بجناح التاني. والله ضحكتني والله. لكن يا زكي بعرف انه بتضحك، وانت كمان حطوا اشتراك وفعلوا زر الجرس ولا تنسوا اللايك.